وسلم جميع الجزائريين والجزائريات العايشين في الدار وفي الخارج الزوفلة والناس والجزائريين الساريين عايشين دي مورتك والغربة. بونجور سالي تو لي زالجيريان يا الجيريان كي فيفون الجيريا الترونجي لا شرقية لا غربية. ثقافة جزائرية الزول الأمة الجزائرية لا تزول. الزول الشعب الجزائري واقف صامت موحد ولا يزول. 1 2 3 اوفر الجيري. يا خوتي الجزائر راهي من السوء للأسوأ، راهي تمشي من السوء للأسوأ. لماذا؟ كي تشوفوا البلدان اللي عندهم الحروب أمثال ليبيا، سوريا، اليمن، مالي إلى آخره، ما عندهمش بروبليم تاع الدراهم، عندهم بروبليم تاع حرب، لأن الحكم واحد حب يشد الحكم هكذا الآخر هكذا إلى آخره. لكن احنا في الجزائر الناس هادوما، الناس هادو جو بريسيس ils ont pas un programme politique، ils ont rien. علاش؟ ما يقدروش يجيريو لا باي تاع الناس، ما يقدروش يجيريوها. كيف يجيري بلاد؟ بأي فيزيون يجيري بلاد؟ بأي فيزيون تاع التفرقة، بالفيزيون تاع الترهيب، بالفيزيون تاع الحباس، لأن سيدهم بوتسرقة بلا لهم 38 حبس جديد. سي بور سا ما يرفدوا الناس في الحبس. يا اخي هكذا خوتنا احنا نشوفوا في أزمة باغ اكزومبل في الكورونا الاقتصاد حبس. اذا في هاد الشهور نورمالمون يكون فائض تاع الدراهم، باسكو ما كاش لا ماهمش يجيبوا، لان البروميي الاخر سي لاشين ماهمش يدخلوا البوابر الى اخره هكذا. حتى لي زامبورتاتور هادو كيروح نورمالمون يمدوا له كريدي نورمالمون في الوقت ما يكونوش دراهم، كي يكون بزاف لامبور هكذا. حتى دوك ما كاش. اذا هذه الازمه اللي داروا مفتعله. كي علاش مفتعله؟ حبوا ان الشعب الجزائري ينوض بالعنف، لان شفنا ناس واحد يصوتي فوق السور باش يروح يخلص الى اخره. العنف شفنا بوليسي، هذاك بوليسي نورمالمون يتنحى كاع كومبليتمون، هما ما هضروش كاع عليه، ضربوا النح. ونوتر شوز اوسي كفايه عجيب تربيه، هما يقولوا 6 مليار والشعب الجزائري 400 حراق، ومن بينهم نساء ودراري صغار. حراق في 24 ساعه في اسبانيا، حتى استدعاو السفير هذاك تاع الجزائر تما، وكتبوا عليهم بالصحافه الاسبانيوليه، كتبوا عليهم استعجبوا. وانا ما نلومش الاسبانيول كي الشعب تاعو يريكلامي والاخر، ما نلومش انا، ما نلوم حتى اي بلد، حتى هذيك فرنسا ما نلومهاش، ما نكذبش عليكم، ما نلومش. اللوم الاشخاص هذو اللي حاكمين الجزائر. هاي السياسه تاعهم، السياسه اللي ما عندهاش اي استراتيجيه. شوفوا غير نقولوا حاجه برك، مدوا لي ان بريزيدون في الجزائر من نهار تخلقت كتب كتاب على لا فيزيون تاعو على الجزائر. مدوا لي واحد داسي بن بلا كتب بيوغرافي، وكي كان عنده بروبليم مع الاخر وكذا كتب كتاب زعما هذيك باسكو لا طارت راحت له. بومدينه هذاك ما كتبش كاع كتاب كاع اوكان ليفر. شاد لي كتب لا بيوغرافي تاعو كذا، يقول لك اب الديمقراطيه ونهار الى الديمقراطيه، وقلتها وزيد العوده بالدم. كان ليفر يعيطوا له الليفر نوار، ما كاشو هذاك كاع، دار شكون تيرا الى اخره. جا هذاك السروال ما كان والو. يعني واش حبيت نقول لكم؟ الا واحد كتب كتاب وفالار جيري هو المرحوم محمد بوضياف، فيهم كاع هادو كاع الا هو بوتسرقه وما كتبش كتاب. باش تشوفوا هاد الاشخاص جابوهم ناس، شكون اللي جابوهم؟ الكاسكيطه. دوك نمدو ان اكزومبل دي بوليتيسيان اللي عندهم دي فيزيون، كتبوا كتابات. اذا اللي كتب سي ان انتيليكتويال وعنده اون فيزيون على بلادو الى اخره، كيف تخرج من الازمه الى اخره. نمدوا واحد البلاد كانوا يعيطوا له كوت دو لور هذه بزاف الناس ما يعرفوهاش، تي كولوني بريطاني وهي لو غانا كان حاكمهم واحد واسمه كاوم ناكروما.
زايد في 1909 ومات في 72، مات في بوخارست في لا روماني، في روماني، وهو اسمه ماركسيست. يعني واش حبيت نقول لكم كاع هنايا، انا ما نشوفش الايديولوجيا تاع الانسان، نشوف واش كتب، لا فيزيون تاعو على بلادو. اي ايديولوجيا كتب لي كتاب على بلادك، لا فيزيون تاعك هذه هي، كيف تخرج من ازمه، كيف تبني اقتصاد، كيف تبني المجتمع، كيف كلش. هذا الانسان هذايا يعيطوا له لو بير دو لانديبوندونس دو غانا في 47. في 47 devient le secrétaire général du parti indépendantiste, l'UGSS يعيطوا United Gold Coast Convention. هذا البارتي تاعو في 57 دات الاستقلال غانا. غدوة من داك، غير غدوة من داك، تزوج البريزيدون تاعهم هذا كافام نانكروما. تزوج بمصرية، مصرية قبطية، مصرية قبطية حتى هي سياسية، واسمها فاتحة ريزاك. وهذا الإنسان هذا كوا هو اللي خلق بارمي لي بروميي، هما 3 أشخاص لي بروميي اللي خلقوا الاتحاد الإفريقي، ليس جمال عبد الناصر كما يحكيو الناس، لأنه كلش حبوا يلصقوها جماعة البعثيين إلى آخره. لا ريان فوتو هذاك باش نتفاهموا، نقولها ونزيد نعاودها. هذا الشقيق الباقي انا جي بور ما سي اكزيست با هذه باش نتفاهموا. هذا الانسان هذايا سي لارتيزون دو بانا افريكانيزم. دار لا بوليتيك ايكونوميك. واش دار في لا بوليتيك ايكونوميك؟ بنى ان باراج هيدرو الكتريك دا كوزومبو، قادرين تشوفوه شحال يدير الاخر. réalisation de Tama, d'un grand port en eau profonde lié à la capitale par une autoroute. اوتوروت. احنا في الجزائر من بومدين حتى هذاك شادلي واخا ما بناوش اوتوروت. قولوا لنا سيدي، ها شتو لا ديفيرونس؟ لي واحد عندهم فيزيون، عندهم فيزيون، ما جابوش العسكر ولا، لان هذا السيد ما جابوش العسكر، فوت عليه شعبه باش نتفاهموا. وكانت دار حاجه لا بوليتيك فاميليال اي لا بوليتيك سور لي درو دي فام. شوفوا الان احنا لصقونا هذيك في تاريخيا، يقول لك مصر، واحد يقول لك الجهه الشرقيه تونس، نساو كاع تيتو، ريشارد تيتو اللي عاون الثوره سون بيتي، سون بيتي ما جبدوهش كاع. هدايا جي بريسيز، هذا عاون الثوره. كيفاش عاونها؟ كان واحد المراه اسمها انا كونجو، افورمي لا ليغ دي فام دو غانا. واش دارت؟ انا مانيفيستي دارت une manifestation contre les essais nucléaires françaises dans le Sahara algérien. انا ما يجبدوها الناس في تاريخاتهم، ولا غير الشقيق البقيق. باش تشوفوا يا خوتي هاد الناس التاريخ وزيفوه التاريخ. وهاد السيد هدايا دارولو ان كو ديتا ميليتير، ان كو ديتا ميليتير كي كان راح لاشين في لو 24 فيفري 66. كي راح لاشين دارولو ان كو ديتا ميليتير بالاخر لا كومبليسيتي تاع لاسيا، كومبليسيتي. شوفوا الان نمدلكم لي ليف اللي كتبهم وقادرين تشوفوهم وتبحثوا عليهم. لي ليف دو هاد السيد كافان ناكروما يعيطولو، كتب لو ليف لو كونسيونسيزم، لو كونسيونسيزم، le néocolonialisme, dernier stade de l'impérialisme. L'Afrique doit s'unir. L'autobiographie Ghana. Ghana, la lutte des classes en Afrique. شتو خاوتنا واش كتب شتو لي فيزيون. باش تولي سياسي لازم يكون عندك استراتيجية، لازم يكون عندك نظرة مستقبلية، والنظرة هذيك لازم تكتبها، ماشي بالهضرة، تكتبها. ماشي هذيك تاع الشعب
الجزائري خاص كما يقولوا نسيت خاص يقولون غير انتم مذكورين في القران. هذا ما كان الشعب على بالنا بلي الشعب تاعنا اول الشعب اللي ماشي اول فيتنام وكان الجزائر اللي استقلوا بالدم، جابوا الاستقلال بالدم على بالنا كلش. لكن ما نبقاش بهذه النظرة. واش نديرو غدوة؟ الآن رانا في الحاضر وغدوة واش نديرو؟ ما نبقاش هادي لي ديسكور بوبوليست. خلاصوا هادو خلاصوا. وكاين واحد الانسان قالت في الافريك، كاين باتريس لومومبا معروف. باتريس لومومبا كيف جابوا له القصة. على نمد لكم هاد الأحداث يعني الإمام يعني بروسيد اللي داتهم فرنسا مع الجزائر كيف هذا باتريس مومبا هو اللي وحد لو كونغو اون جينيرال، هو اللي وحد كما قلت لكم كومبليتون. باسكو علاش حبوا هما لا ديفيزيون الى اخره. قال لهم نديروا الفيدراليزم سيوخ الاستعمار البلجيكي وهو قال لهم لا انديبوندونس بور تو الموند، ودار لو ديسكور في لا راديو الى اخره، وحد بلادو كومبليتمون. ومن بعد شكون جا؟ واحد ميليتير، بورتون هو اللي جابو. سيت ميليتير كان كابورال شيف في الارميه بلج. كابورال شيف خوتي، كابورال شيف باش يعني. وهذا واسمه جوزيف ديزيري موبوتو، معروف. وحتى كاين دي بروف الابوي باللي لي زارشيف تاع لا سي ديسكلاسيفيي depuis 2007 indiquant que la CIA a monté un plan d'assassinat de Lumumba. باش تشوفوا خاوتنا. وهذا كان اكس ميليتير، هذا جوزيف ديزير موبوتو. علاش؟ باش يستغلوا قتلوا زعيم. كاين توماس سانكارا في افريقيا 35 سنه قالها له في وتشوف فرنسا ميتيرو في الوتش ديريكت. قال فرنسا تبقى فرنسا وانا راني في بلادي، انا نسير بلادي. عطاوه كيف خاوتنا. وكاين واحد معروف بلي ديكتاتور الى اخره، صح سيتان ديكتاتور. باش تشوفوا سياسة المستعمر فرنسا، وهو جون بيدل بوكاسا يا اخي معروف. فكان بريزيدون كيما يقولوا دو سنتر افريكا، بريزيدون في 66 حتى 76، ومن بعد ولا امبرور من 76 حتى 79. وشكون اللي جاب له هذيك لا كورون واللبسه هذيك تاعو الاخر؟ بيير كاردان، فرنسا. وميم طون دارت له ان كو ديتا، فرنسا اللي دارت له كيف دارت له كو ديتا؟ شفتوا لافير تاع المروحه في الجزائر، مروحه داي حسين عاودها هو كيف بوكاسا. علاش؟ باسكو هو سوا لا شوت تاعو كيف طاح كومبليتمون. بعد قال لك الشعب ناضي الى اخره، هذيك كاع حكايه قديمه. هو حب يدير لا كونتر بالونس لا توتير بوليتيك ايكونوميك دو لا فرنسا. واش دار؟ راح لقدافي يصير رابروشي دو قدافي، لان القدافي في هذاك الوقت معروف كان ضد هذا الامبرياليزم الى اخره. وكان باسكو القدافي كان ضد النيجر، والنيجر كانت فرنسا الدعم باش نتفاهموا. ومن بعد هو دار اكسبري تاع بوكاسا، راح للقدافي الى اخره. ومن بعد واش دار بريزيدون جيستار ديستان؟ بعثلو مبعوث لو كونسيي تاعو. الكونسيي هذا ستا ماجسترا،
واسمه روني جورناك. يعني باش يقولوا لو رابلي اون لورد، يعني يولي الطريق ان ديريكسيون، قال له ولي الطريق. واش دار بوكاسا؟ بوكاسا عنده هذاك المطرق العكازه تاعو، ضربوا له الراس بها، ضربوا له الراس. هذيك هي سبتو، سبتو هذه هي. ومن بعد واش داروا لي فرونسي؟ كي كان بوكاسا في ليبيا في 79، في 20 سبتمبر 79، باش اوفيسياليزي لابروشمون مع القذافي، لو اس دي سي او لونس اون اوبيراسيون كابان. لوبيراسيون كابان هذه يعني دوز هليكوبتر والاخر، الجيش الفرنسي دخل البلاد هذه باش يدير بالباله في السونتر افريك، ودارها وحبطوا بوكاسا، حبطوه. باش تشوفوا خاوتنا هذا التاريخ تاع اللي مديناه لكم كاع، لافريك، لو كونغو، غانا الى اخره. سي لا ميم بروسيدور في الجزائر، ميم بروسيدور. وهادو الناس هادوما معروفين. باتريس لومومبا معروف، الى كريان بوام الى اخره، لا لتر دو جكروا بريه على لي نوار الى اخره. هذا واسمو كافام نكروما، هذايا كيف سي لو بير دو لونيون افريكان. هو وكاين واحد من المالي كانت صاحبه تاع الصح، صاحبه وحماه الى اخره. هو دو لا غيني، غيني لا غيني. وهو احمد سيكو توري صاحبه. هادو اللي خلقوا لونيون افريكان، ليس واحد اخر. وشوفوا الان هاد البلدان كيما لو كونغو كانت في الحرب الاهليه الاخري، راهي خير منا 1000 خطره، خير من الجزائر. اي بورتون il n'a pas de pétrole. باسكو هاد الناس اللي جاو داروا تجارب، شافوا كيف كانوا. كيما مديتكم الاثيوبي، سي بور دار السد هذاك. على دار السد؟ ما حبش يعيش المعيشة تاع الجفاف اللي عاشوها جدودو. ها من الناس حنا والو، يزو ريان ريان. لوطوروت ماشي اوطوروت اللي يردوه الناس زعماء 62 يردوا لنا الناس زعماء. اوطوروت ما داروهاش اوطوروت. اذا هاد الاشخاص ليس اللي يحب الشخصيه كما قلت لكم، هذه الحب الشخصيه وحب الزعامه خلاصت. ان بوليتيسيان il faut qu'il ramène un programme politique. لازم يجيب برنامج سياسي، واللي يحب يخدم في السياسة لازم يعني يرسوا دي كريتيك. سي نورمال لي كريتيك هادوك، لأن الإنسان تبنى البلدان تبنى افيك لا كريتيك. يا لا كريتيك بوزيتيف، لا كريتيك نيجاتيف، بيان سور. هادي سي نورمال. كي نشوفوا حاجه مليحه نقولوا مليحه، كي نشوفوها ماشي مليحه ماشي مليحه. حنا في الجزائر ما كاش حاجه مليحه، قولوا لي حاجه مليحه، حاجه داروها خدموها. واش المقام شاهد خدموا هذاك الشاد اللي وليدو خبط فيها شحال، اللي دا بنت الوهيبي الكونسيي تاعو، ان كونسيي جاهل، كونسيي دو لا بريزيدونس، يسير بلاد عجب تربيه. يجيو الناس يحكيو لنا يقول لك عندنا دولة نظام، عندنا يو ما عندك الريان تاع الريان تاع الريان. عندك اضطهاد، هجروا الناس علماء، هجروا كيما هادو 400 بارك فيهم شباب فريمون كيما يقولوا ديجا جينيور الاخر. شكون يبروفيتي؟ وهاد الشاب دوكا كيما قلت لكم شباب الحراقه خاوتنا، عليهم يحرقوا علاش؟ كاين يحب يحسن معيشة الفاميليا تاعو هو الى اخره، كاين يحب العلم. لان في الجزائر خلاص ما كاش ستاغني ريان، رانا في الحضيض حقيقة، حضيض خوتنا. سي بوسا نقول للشعب
للأمة الجزائرية، للأحرار. كملوا، ما تسمعوش كما واحد الأخ حر يرجع للناس والآخر. ما نرجعش سيد بيرت دو لينيرجي أولا، باسكو كيما قلت لكم كاين لا ديفيرونس بين الحمار والإنسان. الحمار لا ديفيرونس كاينه حاجه، الحمار يرفد جواري والانسان ما يرفدش. ها واش كاين لا ديفيرونس، سي سا لا ديفيرونس. اذا هاد الاشخاص جامي باش تحوس تفهمو كدا، يا ودي ما يحوش يفهم، حب ينيرفيك، حب تبحر الانرجي، باسكو في لابوليتيك تعلمنا حاجه. في لابوليتيك اي سياسي كي واحد يهدر سياسي والاخر ساكت او يسمع، يتسمى وجد لا ريبونس. باسكو هاد الناس باش تقتلهم بالسكات، بالسكات، باسكو بالسكات عندك لي ريبونس. وربي قالك في القرآن موجود وخلق الإنسان السمع والبصر، ما قالش البصر والسمع، قال السمع والبصر. اسمع الأولى، اسكتوا من بعد رجع تاناليزي. إذا خاوتنا الأحرار اخطونا من هاد الناس، ما ترجع ما والو، كمل مد لو بروغرام بوليتيك تاعك، لا فيزيون تاعك على الجزائر. هذه هي، هذا هو الوقت. كما الأخ رشيد نكاز، ربي يطلق سراحه إن شاء الله. الأخ رشيد نكاز، الأخ إبراهيم العلامي، الأخ عبد السميع لو جورناليست، الأخ درارني، كان بزاف أحرار، بزاف. ربي يطلق سراحهم كاع جميعهم، لأن الجزائر تسحق. لأن على بالنا لو كان حاجة تصرى في الجزائر هما يهربوا، هما ولادهم يهربوا، والله واحد فيهم ما يبقى. واحد على بالنا بلي الشعب اللي دافع على الجزائر كيما دافعوا جدودنا على الجزائر. هذه هي. إذا مدوا لي فيزيون تاعكم. المشروع السياسي، اي انسان يحب يدير السياسه لازم يمد المشروع. واش من ايديو، ما نقولش ايديو، واش من مشروع، واش من ليدي عنده على الجزائر تاع الغد، تاع الغد. نيمبورت الجزائر تاع الغد ماشي بالهضره، لازم يبريزونت ليكيب تاعو، لازم يهضر على ليكيب تاعو، شكون هذا شكون. هذه هي السياسه. ولا الهضره برك، هذيك الهضره برك من 62 وحنا وهما يهضروها، راه وين راحت الجزائر. كما قلت لكم ونزيد نعاودها، الازمه هذه اللي عايشها الجزائر هذه ازمه تاع 62، مازال جايه تاع شادلي، ومن بعد تاع التسعينات، ومن بعد تاع الازمه هذه اللي عايشينها. لازم يطلعوا حساب تاع 70 سنه 60 سنه. لاي سياسي يجي لازم يطلع حساب هذه باش يدير ان بون بور اون ديفياسيون على الأزمة هذه، باش الجزائر تكون أحسن من الحسن إلى أحسن. هذه هي الجزائر اللي نشوفوها، ليس السوء من الأسوأ. عجبت ربي لاباي ما يقدروش يجيريوها، لاباي يقول لك عندنا ولي ميم فايو ديبو 62 راهم هما. ونقول لكم يا خاوتي، هادو لي زيكزامبل اللي نمدوه لكم، ماناش نقولوا بلي اي بلد عنده ثقافته، حتى المناخ خاوتي، المناخ يلعب الدور. لو كليما جو ان غران رول، حتى الكليما. نمدو هادو دي زيكزامبل على الناس لي بوليتيسيان تاعهم اللي قلنا كتبوا كتابات يشوفوا لا فيزيون تاع بلادهم تاع الغد. لكن جاو الناس استغلوا هذوك العسكري الى اخره. حنا في الجزائر واحد فيهم ما كتب كتاب على الجزائر تاع الغد الا واحد، قلت زين نعاودها، هو محمد طازروت، لالجيري دو دوما، لو سول. قرينا لي زيدي تاوعو، ولي زيدي فريمون اللي يحب يقرا يشري للليفر هذا ويقراه، ماشي يهدر ولا يدي لانفورماسيون من عندي. الى اقراه انت، ما تستناش من ديك انا انفورماسيون، اقراه انت، ادينا انفورماسيون تاعي بالذات.
باسكو كيمد لك اون فوس انفورماسيون كيما قلنا. اون فوس انفورماسيون سي غراف خاوتي. يخرج مجتمع كيما كيما يقولوا من حبه ردوها قبه، تسمى حاجه صغيره يردوها تكبر. هذه يخرج مجتمع مزيف. سي بوسا كي نقولوا لكم كلمه روح حوس عليها، ابحث ابحث خاوتي. شوفوا الناس اللي يخموا، شوفوا اللي يخموا البلدان. شوفوا هذا جاني واحد الليفر، جي كوموندي ان ليفر لو موند اون 2035 في بار لا سيا. هاوليك هاوليك باش تشوفوا الناس وشكون هاد الناس. دي استراتيج. مازال ما قريتوش لا فيريتي باسكو راني مازال ما بديتش كاع عندنا شغالات الى اخره. كما قلنا لكم يا خوتي، حنا كي نهضروا نديرو دي زيكزامبل دي بيرسون بوليتيك، ولكن كريتيكيون انسان ما كانش معاهم اون بو با لو كريتيكي، لكن انسان يولي مينيستر يرسوا دي كريتيك ويتقبلها مهما يكون، لازم يتقبلها باسكو سي اون بيرسوناليتي بوبليك. بيرسوناليتي بوبليك. واش فاتونا الناس هادوما الاوروبيين والامريكان؟ سي افيك اون اورغانيزاسيون، اون اورغانيزاسيون استراتيجي. باسكو كي تقول استراتيجي تقول لا استراتيجي هذيك تمشي فيها الاورغانيزاسيون. سي اون شان هادي فايتينا فيها، توتي اورغانيزي. لو كان هما داروا لورغانيزاسيون الاخر معليش معليش يا سيدي. هما لورغانيزاسيون ما كاش، لا فيزيون بوليتيك ما كاش، ليكونومي ما كاش، القرايه ما كاش. واش كاين؟ واش كاين؟ كاين العنف، العنف تاع البوليسيه، الكرف. الكرف يجي بريسي كما يقول المرحوم مايدي الله يرحمه. الكرف. كاين بوصبع الازرق اللي مازالو يصفق. لماذا يصفق؟ لان بساندويتش يشريوه بالكاشير. لو كان يدي كما قلت خاوتي هما ياكلوا اللحم ومن بعد العظم هذاك يستبنوا به برك، يرميوه البوصبع الازرق ياكلوا يستبنوا. هذه هي. ونقول لكم يا خوتي اسمحوا لي، السلام عليكم وتحية الأمة الجزائرية، وصامدون صامدون صامدون، والأمة ما تفرقش، الأمة واحدة. احنا أمة برهنا باللي الشعب الجزائري وحد الأمة. معناش بكري كنا شعب، دوك رانا أمة. On est une nation. ونقول لكم السلام عليكم، على بروشين ان شاء الله.